الموضوع ما طلعش بالبساطه اللي بتظهر دي في الاخر يعني. ايوه يا اخي. الكاميرا بتيجي هنا وكاميرا بتيجي هنا، الموضوع قصه يعني. لا والفكره كمان ان انا قاعد شاغل بالي، هي دي بتصور ودي بتصور. انا قمت دلوقتي عشان كده لو كاميرا مان بقى واقف كان يخلص النهارده، بس سهل يعني. يلا الحمد خير لله. خير خير ان شاء مشغل الله. بلو بادجت شويه. يلا استعنا بالله ان شاء الله. بسم الله توكلنا على الله. توكلنا على الله. ده واضح ان هو هيبقى بودكاست. بودكاست اللي هو بتاع من فاهم بتاع ساعتين وعيان. ونص ده. بعد بعد وقت طويل وبعد انتظار طويل اخيرا اللقاء اتكتب له ان هو اخيرا اخيرا والله حاولنا كتير يعني. الحمد لله والشكر لله. الكاميرا بتاعتك هناك اهي. عايز تقول حاجه؟ بص للكاميرا بقى، شغل بودكاستات وحركات بقى وبتاع. خير ان شاء الله باذن الله. ان شاء الله. واحنا اصلا ما كناش عاملين حسابنا ان احنا هنصور بودكاست، ولا ان احنا او قعده بودكاست عامه. هو الترتيب ان هو كان هيبقى فلوج عادي، وان اخره الفلوج ده هنقعد نتكلم كلمتين كده نحاول ننفع بيهم. امير ما شاء الله عليه، انا اول ما قلت له احنا عايزين نصور حلقه لرمضان نتكلم فيها مع الناس، مش عايزين ننصحهم، احنا مش شيوخ في الاول وفي الاخر. ودي حاجه انا حابب ابدا بيها الفلوج او ابدا بيها البودكاست، ان احنا مش شيوخ، مش كلنا بنعمل غلطات، ويمكن احنا ممكن نكون من اكتر الناس اللي بتغلط فيكم. صح. بس احنا كنا بنفكر ازاي نرتب كويس لرمضان، ازاي نستعد للشهر الكريم، ازاي نخش نحاول على قد ما نقدر ان احنا نعمل كل الطاعات او كل اللي نقدر عليه في الشهر ده، بحيث ان احنا نطلع باكتر استفاده. مظبوط كلامك. فبعد ما اتكلمنا وكده قلنا خلاص، طب ليه احنا ما نعملها كحلقه، او نطلع نتكلم نحاول نفيد ولو 2 3 مثلا او اي عدد قليل عمال. ايوه مظبوط. يا رب صوت العربيات ده ما يبقاش طالع ان شاء الله باذن الله خير. لا قرب المايك اكتر. طيب عامل ايه؟ احنا المونتاج هيظبط الدنيا. هو تقريبا كان اختيار سيء ان احنا نصور في البلكونه يعني، بس هي جت كده. خير خير خير. زي ما زهران طبعا كده كده قال، احنا في الاول في الاخر يعني مش شيوخ، مع احترامنا الشديد جدا للشيوخ والدعاء يعني. احنا شويه شباب بس بنحاول ايه نشجع بعضينا. الشهر ده ما نطلعش منه يعني خسرانين الشهر، خسرانين فضل الشهر. نحاول نعتبر رمضان بدايه جديده، ودي ان شاء الله حاجه اذكرها بالتفصيل ان شاء الله باذن الله، ان رمضان يكون بدايه جديده ان انت تخش بيها السنه ان شاء الله باذن الله، وانت واخد سلمه في طريقك للقرب من ربنا. لعل وعسى يكون الشهر ده شهر ان انت ايه تتغير فيه خالص. حابب ابدا بس في الاول اني ادي تعريف بسيط لشهر رمضان. ربنا سبحانه وتعالى قال في كتابه الكريم شهر رمضان الذي انزل فيه القران هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان الى اخر الايه. فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا او على سفر، والجانب الشرعي يعني بتاع الفقه الشرعي. فشهر رمضان الذي انزل فيه القران، كلمه الذي دي كان الدكتور احمد عبد المنعم قال عليها كلمه حلوه قوي قوي. قال لك عارف لما بيكون انت واحد صاحبك مثلا تقول مثلا ده محمود اللي بيطبع المحاضرات، ده محمود اللي بيكتب ورا الدكتوره، الا دي اللي بيعمل كذا، اللي بتعرف الاسم الاولاني دي، هي ولله المثل الاعلى نفس ما ذكرت في القران. شهر رمضان اللي نزل فيه القران. يعني عشان تاخد المنفعه الكامله من شهر رمضان لازم يكون في علاقه بينك وبين المصحف، حتى ولو في الشهر ده بس ساعتها. ده ان كان اسوأ حاجه، وهنتكلم عن الموضوع ده بالتفصيل ان شاء الله برضه. ولكن لازم تاخد بالك كويس جدا من الوحي، من القران كويس قوي قوي قوي. ما تبقاش بتقرا الورد بتاعك في رمضان كانه سبق كده، اللي هو ايه انا فاتح المصحف عايز اخلص ختمه 2 3. لا، ختمه واحده. خلصت 10 ختمات في رمضان. لا انا خلصت 20 ختم في رمضان. وانا اللي بص انا ختمه كل يوم. كل ده كلام جميل يعني. السلف كانوا اهل السلف ما شاء الله اللهم بارك في العشر الاواخر بس بيختم كل يوم ختمه، الله اكبر يعني. بس القصه هنا ان انت ختمه واحده ابرك من 3 ختمات لو اخذتها بتدبر. يعني ايه بتدبر؟ برضه الدكتور احمد عبد المنعم اسقط نقطه مهمه جدا في الموضوع ده. قال لك خلي معاك كتاب، مش هقول لك حتى تفسير ابن كثير والمنان عشان برضه يعني انت وليفلك الشرعي. خلي معاك المصحف، عارف في مصحف فيه هوامش المعاني بس في الكلمات، اللي هو كلمه بس انت لقيت نفسك مش عارفها بتبص بس معناها وتحاول تفهم ربنا بيقول لك ايه. يعني تحاول تفهم وتعيش مع الوحي. يعني ما تبقاش بتقرا المصحف ان هو استغفر الله العظيم يعني جورنان ولا بوست على فيسبوك. اقرا القران وانت عايز تفهم، عايز تحس الاحساس اللي كانوا حاسين بيه الصحابه والرسول صلى الله عليه وسلم وبينزل عليهم الوحي. يعني على سبيل المثال لما نيجي في سوره البقره في الايه اللي بتقول ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله اموات بل احياء عند ربهم يرزقون. حس بيها يعني. سبحان الله تلاقي ناس كتير قوي بدات تحس بيها في الفترات اللي فاتت، في احداث غزه،
ربنا ينصر اخواننا المستضعفين هناك. الناس بدات تحس بيها لما تشوف ناس بدات تزيغ وتقول لك اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، فين ربنا؟ ازاي ربنا سابهم يموتوا كده؟ ما هو ده علشان مشكله في الوحي، انت مش في ترابط بينك وبين القران، انت مش فاهم، ان دولت ما قتلوش. لا تقولوا ما يقتل في سبيل الله اموات، دولت ما ماتوش، دولت في حته عاليه جدا عند ربنا، ده احنا اللي نفسنا نحصلهم. يعني رب يكتبنا ان احنا نكون من الشهداء، ربنا يرحمهم ويثبتهم. فدي مثلا من الامثله البسيطه. المصحف كله مليان حاجات زي كده، مليان كله روائع الوحي. ففرصتك في رمضان انك انت ما تبقاش ماسك المصحف بتقراه، لا، هات كتاب مصحف يكون فيه هوامش. مش عايز تجيب مصحف والوقت متاخر، ده خلاص رمضان بكره، طب ده ايا كان، والله في ابلكيشنز على التليفون كتيره جدا فيها التفسير. انت بس اقرا حتى مختصر التفسير. مختصر التفسير ده بيكون الصفحه في المصحف هي صفحه في التفسير، يعني نفس الصفحه، بيكون المصحف هنا في الجنب والتفسير هنا. التفسير ايوه. انت بس اقرا افهم وحاول تحس، يعني حاول تستشعر اللحظه دي لما تشوف ايه كده. والرسول صلى الله عليه وسلم مثلا في غزوه، في اي حاجه من الحاجات دي، استشعر اللي بيتقال. الكلام ده كان بالنسبه للصحابه والرسول صلى الله عليه وسلم ليه تاثير كبير جدا، ده كلام من ربنا بيطمنهم، بيخوفهم من العذاب، بيخليهم ياخدوا بالهم من المنافقين. فحس بيها، عايزك كل صوره وكل صفحه تاخدها، حتى لو الورد طول شويه. يعني انت مطلوب منك في اليوم ان شاء الله باذن الله، لو ناوي تختم، ربنا يعيننا ان شاء الله باذن الله ويوفقنا، مطلوب منك اختم على الاقل ان شاء الله مره. بس المره دي اختمها انت بتاخد الصفحه اللي بتقراها، انت فاهم الصفحه، حاول تفهم الصفحه، حاول تحس بالاحاسيس اللي موجوده في الصفحه دي، حاول ان انت تفهم الاحكام. لما يجي حكم زي في سوره النساء عن الطلاق وعن النساء وعن المواريث وما الى ذلك، حاول تفهم الحكم. مش بقول لك احفظه وبص طبقه واعرف الحكم الشرعي، افهم بس، افهم ربنا قال ايه في الحته دي، يبقى فاهم وواعي، عارف انت بتقرا في ايه، عارف انت مركز في ايه، ما تبقاش تايه. يعني هوب خلصت، انت كل الفرق معاك انا اخلص الصفحه واخلص الورد وانتهت القصه على كده. حاول يكون في بينك وبين القران معاشره، فاهم الايه بتقول ايه، بتودي على ايه، فاهم سنن ربنا، ما تبقاش بتقرا وخلاص. دي من الحاجات المهمه جدا اللي كنت عايز انبه عليها يعني. ولا ايه؟ حاجه انا عايز اعقب عليها برضو، ان ناس كتير بتتكلم في حته الوقت، اصل انا ما عنديش وقت اعمل مش عارف ايه، وهنستفيد في الكلام في موضوع الوقت ده، وانت ازاي توفر وقت في يومك يعني، وهتلاقي ان انت في وقت في يومك عادي، انت بس اللي مش عارف تنظم وقتك. او يعني كان الشيخ احمد عامر قالها في فيديو في بودكاست وعي، كان بيقول لك مرفهين زياده في المباحات. يعني ايه؟ انا متعود مثلا اكل بالظبط، انا افراط مباح بالظبط، انا كانت بالظبط، انا متعود اكل مثلا في ساعه ونص، اصل انا بحب اتفرج على مش عارف ايه وانا باكل، انا بعمل استماع دي وانا ما بعرفش اكل، ما بحسش ان انا شبعت غير وانا مخلص فيديو مثلا، فاهم؟ واللي بيقول لك انا ما بعرفش انام غير 10 ساعات بس، دي هو ده كفايه. لو نمت اقل من كده خلاص انا هحس ان انا مش الصحابه زمان كانوا بيجاهدوا شق تمر، يعني ياكل شق تمر ويجاهد في سبيل الله. فالفكره ان انت لو عايز توفر وقت في يومك هتوفر وقت في يومك. هتيجي على نفسك مثلا، هتيجي على نومك، يا عم انا بنام 10 ساعات، انا لو نمت 6 انا كده خلاص. هو شهر حاول على قد ما تقدر تعمل اللي انت تقدر عليه علشان تطلع باقصى استفاده من الشهر ده. خد بالاسباب اللي كانوا بياخدوا بيها الصحابه كانوا الله اكبر. كان في حديث سوره البقره، حد من الصحابه تقريبا، او الحديث يعني بيقول ان قعد 8 سنين في سوره البقره، 8 سنين سبحان الله في سوره البقره عشان يتعلمها. هو مش بيقراها بقى ايه يعني قرايه كده وبسرعه وهنسمع وبتاع، حتى الناس اللي بتحفظ، في ناس انا كنت مثلا وانا حافظ الاجزاء وانا صغير حافظها كده لا فاهم معنى. انا اكتشفت ان القران ليه معنى ده في وقت متاخر جدا. ايه ده المصحف ليه ايه ده. انا عايز اقول حاجه مضحكه قوي، في انا مش عارف هي مضحكه ولا لا اصلا، بس هي في سوره الكافرون، لكم دينكم ولي دين. انا اصلا لكم دينكم ولي دين، انا كنت بقولها وانا صغير، لكم دينكم ولي دين ولي دين، انا فاكرها كلمه واحده، كلمه واحده، وانا في مره وانا كبير فاتح المصحف عمال بقرا، ايه ده، هي لكم دينكم ولي دين يا نهار ابيض ده انا فاتني كتير. فالفكره ان فعلا موضوع تدبر القران ده، وان انت تاخد وقتك في الصوره وتاخد وقتك في القرايه، وفعلا احنا هنا بنتكلم على كواليتي مش كوانتيتي. صح، مش انا خلصت 30 ختمه مثلا في شهر رمضان
طب انت ايه اللي اتعلمته؟ ايه اللي حسيته وانت ايه اللي طلعت بيه من شهر رمضان؟ بالظبط. اصل شهر رمضان برضه دي من الحاجات اللي ذكرها الدكتور احمد عبد المنعم في الدوره بتاعته. يقول لك ما تاخدش شهر رمضان انه فسحه استشعار. كان بالظبط قالها، انا كاتبها لان هي حلوه قوي، جمله قالها حلوه قوي من الاقتباسات يعني. قال لك ما تخليش رمضان مجرد ان هو وقت انت بتستمتع فيه، او في الصلاه عيطت وانت بتقرا عيطت وتاثرت، مش فسحه تاثر. ده نقطه تغيير، ده بدايه ان انت تبدا تاخد خطوه. يعني ما يبقاش الهدف بتاعك برضه الباشمهندس احمد عامر، عشان الباشمهندس دي مع احترامنا الشديد لكل الباشمهندسين، يقول لك لا مش ده الهدف بتاعك. تخش رمضان هدفك ان انا اعيط، هدفك ان انا اقف في التراويح اعيط لما ابص انقهر، ان قلبي ده يكون، لا ده مش هدفك. انت هدفك في شهر رمضان انك بتخالط الوحي. الوحي ده اللي هو القرآن والسنة. انت بتخالط كلام ربنا، بتفهم، بتاخد بالك من اللي بيحصل. القرآن نزل مناسب لكل الازمنة. القرآن نزل من آلاف السنين، مناسب الى زماننا دلوقتي. تفتح في صور معينة تلاقي بيحدثك كأن القرآن بيكلمك. دي برضو من الحاجات الحلوة جدا كنت عايز اذكرها في الورد. ورد القرآن اللي بيبقى ملتزم على ورد القرآن صفحة او صفحتين، انا بعتبر ده الرسالة بتاعت ربنا ليك النهارده. انت بتفتح المصحف النهارده، مطلوب منك الصفحتين دولت، دي رسالة ربنا ليك. يعني على سبيل المثال انا هوريك شوية ايات كده، مثلا تبقى ايه، تيجي مثلا تفتح في يوم تلاقي قدامك لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم. فدي رسالة ربنا ليك النهارده، اللي هو انت مش هتنال بر ربنا غير لما تنفق مما تحب. فلو قابلك حاجة سبحان الله تنفق فيها مما تحب، حاجة انت بتحبها، مش اللي هو ايه، عارف احنا لما كنا بنلم الهدوم وايه ده الهدوم دي متقطعة وبتاع خلاص نخرجها، لا، لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون. فانت لما تشوف دي في وردك النهارده، دي رساله ربنا ليك النهارده، مش جايه عبثا، مش جايه صدفه، ولا دي رساله ربنا ليك النهارده. وهكذا بقى ايات كل لما تمشي تلاقي ايه سبحان الله ايه ده سبوت لايت عليها، دي ايه بتاعتك النهارده. من امثله اخرى برضه عشان نوضح الموضوع اكتر، يعني تيجي انا بالف في الايات المفضله بالنسبه لي، افلا يتدبرون القران ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا. دي برضو رساله ربنا ليك النهارده، انك انت مش محتاج ان انت قاعد اجيب كتب قد الدنيا وانا اتثقف هنا وهنا والبتاعه دي انا شفتها في كتاب كذا كذا. مع احترامي الشديد التثقف واجب، وانك تبقى عارف وفاهم وبتقرا وبتاع ده ما بيقللش منك خالص، بس افتكر ان الكتاب الرئيسي بتاعك وان المرجع الاساسي هو المصحف. عمرك ما هتجيب كتاب تطوير ذات بقى ولا بيزنس ولا اي حاجه من الفروع دي الا وهتلاقي القران متكلم عنها بشكل او باخر، بس انت اللي ما فهمتوش، انت اللي سبت كتاب ربنا وقمت متجه لغيره. دي ايه مثلا، دي رسالتك مثلا النهارده في يوم ورد. دي نقطه حلوه قوي، لان انا فعلا لما جيت راجعت مثلا اما اشوف فيديوهات الروتين، وانا ساعات بحب ما احس ان انا مثلا ايه فاصل خالص ومش قادر اعمل حاجه النهارده وفي حاجات قد كده تتعمل، بحب كنوع من انواع التحفيز ان انا افتح فيديوهات روتين لناس برودكتيف مثلا او ناس ناجحه او ناس مش عارف ايه، يومك بيمشي ازاي، والله بقوم من الفجر اعمل مش عارف ايه، ما اقومش. اي نعم ان انا عندي شويه تعقيب على موضوع الصحيان الفجر ده، طبعا الصحيان الفجر وصلاه الفجر ده كده كده، بس مش ده اللي انا اقصده يعني. اللي اقصده هو الصحيان البدري المبالغ فيه قوي، اوفر ريتد كده بالظبط، اللي هو تحس ان ايه خلاص انا هبدا يومي الساعه 3 الفجر، مفيش مشاكل، هو حلو قوي، بس هل انت يومك يسمح بان انت تقوم 3 الفجر؟ صح. يعني مثلا انا عندي جامعه الساعه 9 الصبح، حلو، انا صحيت الساعه 5 صليت الفجر مثلا، نمت لي ساعتين كمان قبل الجامعه، رحت جامعتي علشان اعرف ابقى فايق لليوم، تمام، غير ان انا مثلا صحيت 3 الفجر رحت جامعه. طب ماشي، انا عندي مثلا شغل الساعه 12، حلو، فانا المفروض بالنسبه لي مثلا اصحى 8 اظبط دنيتي، اكون صاحي قبلها طبعا مصلي الفجر وانام بعدها اصحى الساعه 8 فايق. الفكره في ضبط ان انت قدر المستطاع برضه حوار الفجر ده بيبقى او الصحيان بدري بشكل عام بالنسبه لبقى الغرب، يقول لك الصحيان بدري عشان تلحق تاخد الحاجه اللي انت نفسك تعملها قبل ما تتسحل في اليوم. فاهمك. بس هي الكونسبت فعلا بتاع ان هو ايه، انت لو ما صحيتش من الفجر وقعدت فانت خلاص فاشل، فانا دي وصلان يعني. انت ما فيش مشكله لو صحيت صليت الفجر، قرات الورد بتاعك، شويه اذكار الصباح ودخلت نمت، انا بعمل كده عادي ساعات كتير جدا يعني. واللي حصل او اللي خلاني اخد بالي من حاجه زي كده كان مصطفى صديق ليا يعني. كان بيكلمني بيقول لي كنت في مره صحيت الفجر وصحيت صليت وبتاع، وانا قاعد على الكنبه بعد الفجر من غير قصد نمت، صحيت على الساعه مش فاكر 8 9 حاجه كده،
واقول له ده انا متضايق قوي، ده انا ضيعت وقت الصبح، ده انا مش عارف ايه، ده انا كان زماني عملت، ده انا كان زماني عملت، ده انا كان زماني عملت. قال لي طب وايه اللي منعك؟ انت اليوم فاضي، اعمل. انت صح. كل ما موافق ان تربطوش انت صحيت بدري. ما تربطوش بميعاد معين. بالظبط. فالمهم نكمل ان في معظم الناس اللي انا بتفرج عليها، مع ان منهم مسلمين عادي مش بتفرج على غرب بس، كله كان شويه قرايه الصبح، الكتاب مش عارف ايه في الماركتينج، وكتاب مش عارف ايه في مش عارف علم النفس، وكتاب مش عارف ايه في البرودكتيفيتي، وكتاب مش عارف ايه في تنظيم الوقت. اولى المصحف بين ايدك. طب عمل كل حاجه. انا ما شفتش. وشفت فيديو تاني كان ضحكني شويه، موضوع ان هو عامل 10 دقايق قرايه قران ونص ساعه قرايه الكتاب سبحان الله التاني. سبحان الله فاهم؟ والله ليه؟ سبحان الله يعني. مع الكلام الغربي ده هو يعني اكيد اعقل، استغفر الله العظيم. لا اله الا الله. فاللي هو انت فعلا زي ما امير كان بيقول، انت فعلا لو قريت القران فعلا وحاولت على قد ما تقدر تتدبر المعاني وتتدبر الكلمات وتتدبر الكلام اللي انت بتقراه، انت فعلا هتطلع بمعاني انت مش هتطلع فيها في اعظم الكتب. صح. فبس وفي حته برضو مهمه، في الاول وفي الاخر اللي كاتب الكتاب هو كاتب بني ادم بالظبط يحتمل معرض الخطا، لكن الكلام ده كلام ربنا. يعني عارف برضو الشيخ احمد عبد المنعم يقول لك الكتاب ده شفاء، ما قالش الكتاب ده دواء. انت عارف ليه؟ لان هو ربطه بالنتيجه. هو الكتاب ده مش دواء هتاخده ممكن هتخف او ما تخفش، وليه سايد افكتس وليه مش عارف ايه. لا هو حته بقى كده ان انا دكتور يعني. الكتاب ده شفاء، هو النتيجه على طول. ده النتيجه، ده ما فيش بقى انا هقراه وبتاع. انت لو ما خفتش من القران فالمشكله فيك، في عياك انت، مش في القران. في قلبك انت، انه ما تلقاش الوحي بشكل صحيح. انت لو قاعد في يوم صليت ربنا كرمك صلاه الفجر وقعدت كده مع القران الصفحتين بتاعك بتاع روض الصبح في ذهن صافي وفهمت الايات، انت في حته ثانيه. سبحان الله. في حته ثانيه، انت بتتكلم كلام ربنا، خلاص ده صح 100%. انت امشي بس ورا ده واتفرج بقى، انت ليك خلاص الدنيا، ليك الدنيا ماشي، انت ماشي في الدنيا دي صح. سيبك بقى من ان انت ايه، اصل انت هتسيب دي ودي حاجه انا بحبها ودي حاجه بكرهها. بعدين في اجمل من انت تقوم بدري سلام تصلي الفجر، ربنا يكرمك شيء او لا خلاص خير من الدنيا عشان ما ينفعش بعد الفجر يعني تحتسب النية ان انت صايم يعني. وتحتسب ان انت صايم، تقعد تقرا لك ايتين وتفهم معانيهم. خلاص انت محتاج ايه من اليوم بدأ يومك ببركه يعني. ركعتي الفجر خير من الدنيا وما فيها كده كده ان شاء الله. خش على النقطه اللي بعدها برضه عشان ايه الوقت ما يستقناش خالص. طب خلينا قبل ما نخش على النقطه اللي بعدها، احنا اول حاجه اتكلمنا على موضوع القران وتلاواته والتدبر والكلام ده كله. خلينا قبل القران نتكلم في عماد الدين، في الصلاه. اول حاجه طبعا ما فيهاش كلام، موضوع ايه، ان الصلاه في وقتها ومش عارف ايه، مش ما فيش حاجه اسمها اجمعهم على بعض، او ان انا تعبان والله من الصيام فهقوم نايم ويل للمصلين بالظبط الذين هم عن صلاتهم ساهون. فموضوع يعني. ترك الصلاه او ان احنا نصليها في وقتها ده مش اوبشن ان احنا نتكلم فيه. كده كده الصلاه لازم تقضى. انا عمال بتكلم في الكاميرا بتاعتي فصلت اصلا. المهم نكمل الكلام. كنا بنقول الكاميرات فصلت معلش فقمنا نظبطها. كنا بنتكلم في موضوع الصلاه، وان احنا مساله ان احنا هنجمع الصلوات كلها في وقت واحد او هنصليها في ميعادها. الموضوع ده ما فيهوش كلام خلاص. لو بتعمل كده في الايام العاديه فالموضوع ده في رمضان ربنا يسامحك طبعا. الموضوع ده في رمضان ما فيهوش كلام، فاهم؟ فالفكره بقى ان احنا عايزين نليفل اب من حاجه زي كده، من موضوع ان احنا نصلي الصلاه في وقتها، ان احنا نحاول على قد ما نقدر نصليها في الجامع. وهو الموضوع ده برضو حلو قوي في فكره. لو انت قعدت تفكر كده، كنت قاعد في يوم قاعد افكر، فجاي في دماغي رمضان 30 يوم، شهر رمضان. طب ليه مثلا رمضان ما يبقاش صيام ايه 3 4 ايام كده، وفي رمضان برضو من غير الشهر يعني، نقول رمضان برضو هتلاقي لي 30 يوم عشان تتغير فيهم. هم 30 يوم مش عبثا ولا استعباطا يعني. 30 يوم دوت عشان انت لما تقعد 30 يوم وقبلهم كمان تبقى في شهرين، شهر رجب وشعبان. شهر رجب السيئات بتضاعف فيه والاجر بيضاعف فيه، فانت بتبقى اوريدي ايه يعني، لو جات لك المعلومه ربنا ييسر لك يعني بدات تاخد بالك شويه، اللي هو ايه ناخد بالنا، طب ايه قدر المستطاع، طب نقرب شويه من ربنا نطيعه، طب نبعد المعاصي شويه. فانت ده شهر بتحضر. يجي شهر شعبان وتسمع الحديث ان الرسول صلى الله عليه وسلم كان بيصوم اغلب الشهر ده، يعني بيصوم كتير جدا 80% من الشهر، 70 80%. فتبدا ان انت تدخل الصيام، فانت اوريدي بدات ايه تجهز لرمضان، بتدخل صيام رمضان وسايب شويه معاصي، فانت بتجهز بقالك شهرين، عارف اللي هو بتسخن نازل ماتش. تيجي في شهر رمضان تاخد بقى ال 30 يوم، يعني انت بتجهز وبتحضر، بتقع وتقوم وبتاع الشهرين اللي قبلهم، وجيت شهر رمضان خلاص بقى انت ايه، انت مسخن كويس ان شاء الله باذن الله الشهرين اللي فاتوا، نزلت بقى هنا تلعب الماتش بتاعك. فانت واخد بالك معاك 30 يوم، انت المفروض
تصلي فروضك الخمسه في المسجد، بتقرا قران، بدات تتدخل شويه ان القران ياثر في قلبك. انت دلوقتي بدات تصلي، فقلبك ده بدا ايه؟ يطرى شويه. القران ورمضان يعني شهر كرم، اللي ما يغتنمش رمضان رغم انف امرئ لم يغتنم من الاجر في رمضان صراحه. لان رمضان الشياطين متسلسله، وابواب الجنه متفتحه، وابواب النار متقفله، كل حاجه مؤهله لك وممهده لك عشان تعبد. واقول لك على حاجه، الناس كلها حواليك بتعبد ربنا. شهر رمضان بقى الناس صايمه وبتصلي، يعني مش هتيجي تخش المسجد يقول لك ايه يا شيخنا ايه يا مولانا والجو اللي بنسمعه ده بدون ما نتطرق في التفاصيل دي عشان الحاجات دي بتخنقني. فالدنيا كلها ممهده حواليك، فبلاش بقى انت تيجي بعد ما الدنيا دي كلها تبقى ممهده، وانا اسف في الاول ده، تخرق صيامك. يعني ايه تخرق صيامك؟ يعني تخرم، يعني صيامك ده ورمضان وكله شبه الهاله كده. ما تجيش انت بقى ايه تقول ايه، تشتم وتقول اصل ده ايه يعني بيجرح الصيام. انت بتشتم السنه كلها، امسك نفسك شهر، بلاش تتخرم في صيامك، بلاش تبوظه. يعني اصل هو انت مش صايم اكل وشرب بس، انت صايم اكل وشرب وشهوه ويعني ده انت صايم المفروض عن الحاجه المباحه. دي حاجات من في رمضان، يعني لو قعدت تفكر فيها انت بتسيب الاكل والشرب اللي هو اصلا حلال مباح. انت بتسيب اكلك وشربك والمعاصي اللي بتعملها عشان تعود للنفس بتاعتك ان انا هعمل حاجه عشان ربنا. انا سايب اكل وشرب، يعني سايب حاجه مش حرام اصلا عشان ربنا، ارضي ربنا سبحانه وتعالى. فتروح انت تعمل بقى ايه؟ فتروح انت بقى ايه؟ معاصي بقى ونشتم بقى ونعمل. وتيجي نبدا الفطار، ادي بقى ايه فرط بقى في المباح زي ما زهران قال، مباح بقى اديني بقى في السموسه، اديني في الكنافه، هات لي كل الجديد. تاخر تاكل من هنا، تنزل التراويح انت اصلا ايه يعني الشيخ بيقرا وانت قاعد في ايه البسبوسه في حته، فاهم؟ وانا اعرف ناس هنا بتفصل بعد الاكل، الناس المسؤولين بيضرب كده بتفصل بعد الاكل، ايش؟ يعني لا الحته لازم نذكر الانسولين ده برضه دكاتره، يعني مع احترامنا للمهندسين بس احنا دكاتره برضه. فدي حته مهمه، يعني لا تكثر لا تفرط من الطعم. وطبعا جانب المسلسلات ده انا سايب له قسم لوحده، ده يعني انا استفيد في الكلام دي بعد يعني شويه. ده مهم جدا لازم نتكلم عنه. انا بصراحه عندي تعقيبين على كلامك. اتفضل. الاول هو كان في موضوع انه 30 يوم، ليه رمضان 30 يوم مش 20 يوم ولا مش عارف يومين ثلاثه وبتاع. وده انا سبحان الله افتكرتها من وانت بتتكلم، ان كان في كتاب بيقول لك علشان تلتزم بعاده معينه انت محتاج من 20 ل 40 ادي هو يوم. قاري الكتب اهو، احنا بنقول والله دينك فيه كل حاجه. انا بقرا قران والله. فكان في كتاب بيقول لك ان انت عشان تلتزم بعاده معينه انت محتاج من 20 ل 40 يوم مواظب على العاده دي. فسبحان الله انت لما اتكلمت عن موضوع ليه رمضان مش يومين ثلاثه، رمضان 30 يوم، 30 وقبلهم شهرين انت بتحضر عشان تقع وتقوم وتقع وتقوم تظبط تبقى داخل ان شاء الله باذن الله ضمن ال 30 يوم. فسبحان الله يا اخي سبحان انا دي حاجه يعني والله العظيم يعني ديننا كامل فعلا سبحان الله. وحاجه تانية نسيتها طبعا، يخرب بيت الشورت ميموري. لا وفي برضه حتى عايز اعلق عليها، فكره القراءه ما فيهاش اي مشكله برضه، تاني بنبه عليها بالعكس. يعني انا ساعات كتير جدا بقرا، انا عندي مكتبه حلوه يعني، مش قراي قوي يعني عشان ما نقفرش، بس بحب كتير جدا ان انا اقرا واشوف القران قال ايه فيها، من باب ان هو كانها عباده كمان. لو انت بتقرا شوف سبحان الله، اخيرا البني ادمين وصلوا اللي ربنا قاله من زمان، اخيرا الناس بقت ذكيه لدرجه انها وصلت للمرحله دي. انت لما تتعامل بالعقليه دي طول ما انت قاعد بتقرا بقى تاخد اجر يعني. دي حقيقه فهي حاجه جميله يعني جدا. خش على النقطه اللي بعدها. انا عايز تضيف اي تعقيب؟ انا كان عندي تعقيب بس نسيت. ماشي ادام نسيت خلاص الحمد لله. اخطاء الشائعه بقى في رمضان، منها شويه حاجات احنا ذكرناها، ان رمضان مش فسحه تاثير، فرصه تغيير، دي قلناها خلاص باستفاضه. انك قدر المستطاع حاول ان انت يعني ما ينفعش يبقى على سبيل المثال امير قبل رمضان هو امير بعد رمضان. لا انت كده يعني كانك نطيت من رمضان، انت كده رمضان ما طلعتش بالاستفاده الكامله منه. يعني مش هقول لك انت ما طلعتش برمضان، لان رمضان اصلا فيه اجر وثواب كبير جدا، الصيام والقيام والتراويح وليله القدر، ربنا يبلغنا ليله القدر. بس انت طلعت عارف انت لما بتروح الجيم وتلعب فيقول لك انت التمرينه دي يعني طلعت ب 40% منها، هو كده كذلك انت لو دخلت رمضان زي ما دخلت زي ما طلعت، انت طلعت ب 30 40 50% في رمضان، فاتك اجر كبير جدا. ده نقطه تغيير تغيرك تماما. اذكر القصه دي قبل ما انساها، سمعتها الشيخ شريف علي، انا يقول لك واحد في شهر رمضان حصلت معاه، يعني كان شاب اتكلم معاه، يقول لك الشاب ده اتسحر اول يوم رمضان، ركز في اللي بقوله ده، اتسحر اول يوم رمضان سيجاره حشيش. اتسحر اول يوم رمضان سيجاره حشيش. انت متخيل اللي داخل على رمضان عامل ازاي؟ الله اكبر ما شاء الله. انت شايف داخل عامل ازاي؟ يعني هو الشيطان اصلا هو اخر واحد سلم على الشيطان قبل ما يتسلسل. السلام عليكم توحشني والله 30 قبل ما يتسلسل. يقول لك على اخر شهر رمضان اعتكف العشر الاواخر. اعتكف العشر الاواخر. شايف تاثير الوحي عليه عامل ازاي؟
من شخص داخل شهر رمضان يعني مبهدل الدنيا خالص، في اخر الشهر بقول لك معتكف بيبكي كل 10 ايام من التاثر ومن الندم اللي عمله. فشهر رمضان انت لو ما اتغيرتش فيه، لو عدى شهر رمضان وانت ما فيش طاعه بقت ثابته معاك، ال 30 يوم اللي انت خدتهم دول بتعمل طاعه بقت ثابته معاك، ما فيش معصيه خلاص تركتها تماما، ما فيش حاجه عملتها، انت خسرت جامد جدا، خسرت فرصه تغيير تيجي مره في السنه. احنا كام واحد عدى توفاه الله قبل ما يحضر شهر رمضان؟ كتير جدا. فانت ربنا من عليك ان يعني انت عايش لما دخلت شهر رمضان، اتغير، خد خطوه. يعني كل الناس حواليك بتاخد خطوات، خد خطوه وامسك فيها. اصل شهر رمضان ده هو الشحنه بتاعتك للسنه الجايه، وعلى قد ما هتعمل طاعات في الشهر ده على قد ما الشحنه هتطول. يعني انت مش بنشوف ناس شهر رمضان بيخلص بيقعد ملتزم جدا شهر، بعد كده خلاص تاني شهرين، واحد نص السنه، واحد السنه يا دوب لسه هيعك الدنيا يلاقي رمضان جاي. فدي على حسب الشحنه اللي انت، على حسب قلبك ده كسرت الحجر اللي عليه ورطبته قد ايه في الشهر ده. ربنا ممهد لك كل حاجه، انت دورك تتعب شويه عشان تخلي قلبك ده يتملي شويه. ما ينفعش رمضان يعدي عليك وانت ما بتعملش اي حاجه غير ان انت صايم اكل وشرب بس، ويخلص الصيام من هنا، فطرت خلاص تنزل بقى ايه تبتغي بقى في الارض فساد، بقى قاعد بتفسد في الارض كلها، وتشتم ده وتهزق ده وتشرب دي وتعمل ده وتعاكس دي انت كده مش في رمضان بتاعنا. انت كده اللي هو يعني لا داعي لان تترك طعامك او شرابك. كنت عايز اقول برضو من الحاجات المهمه قوي انه الناس كتير قوي بتغفل عن فكره انه الشيطان سبحان الله بيجي يتسلسل في رمضان كانه كده ربنا بيعاقبه، لانه طول السنه بيقعد يوسوس لك، يهزك للغلط، كانه كده مع الوقت هو اللي بيأيدك بقيود، بيسلسلك. تلاقي نفسك مثلا عايز تقوم تصلي فجر مثلا، اذان سمع اذان فجر، بس الدنيا تحت ساقعه اللقاط قوي ولسه يعني هو بص متوضح. رابط عليك. طبعا رابط عليك دي يعني كونك انك وصلت لمرحله الشيطان يبقى رابط عليك، دي معناه ان انت ايه يعني سبت نفسك كتير قوي. مش عايزين نستفيض في الحته دي، بس اللي عايز اسقط عليه ان كأن ربنا بيعاقب الشيطان انه بيجي في رمضان، في شهر رمضان بيسلسله، اللي هو انت مسلسل بقى عبادي بقى، واللي عرفت تتملك منه وتمنعه من الصلاه، واللي عرفت تتملك منه وتخليه ما يقراش القران، واللي خليته يعمل كذا ويعمل كذا ويتفرج على كذا. طب تعالى بقى نسلسلك احنا ونسيب عبادنا شويه ايه يعملوا طاعات حلوه كده ويكون ما فيش حاجه بتقطع عليهم يعني. فدي من المشكله ان هو بيسيبك للاختبار يعني اسوأ. انت بقى نفسك بقى، انت نفسك. بقى دلوقتي اللي هو اللي هتقعد تقول لي ده الشيطان واللي مش عارف ايه ما متسلسلين اهو. اي ذنب انت بتعمله ده بسبب نفسك. دي حاجه صعبه جدا، عايز اقول لك دي يعني جهاد النفس من اصعب لا ومن الحاجات اللي موجعه جدا لما فعلا تيجي انت في شهر رمضان وتلاقي نفسك برضه مش عارف تعمل الطاعه وبرضه المعاصي بتعملها. انت كده الشيطان متسلسل يا باشا. يعني الشيطان دي مش مشكلته بقى، مالكش حجه، ده بتاعتك انت. دي مشكله، دي اشكاليه كبيره لازم تاخد بالك منها في رمضان، يعني عشان ما تقعدش بقى بعد رمضان تقوم رامي الحموله كلها على الشيطان. لا انت عارف نفسك كويس قوي، انت برضه مبهدل الدنيا، فخد بالك جدا من الحته دي، وكويس ان انت قلت لنا عليها يعني. خير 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 بسم الله. الحته اللي كنت عايز برضه اذكرها قبل ما ننساها برضه، وعشان لو استفدنا فيها ما تافورش قوي مننا، فكره ان الدنيا لا تساوي عند الله جناح بعوض. ده الدنيا يعني، دي الدنيا كلها بقى، دي الدنيا كلها اللي ولا انا ولا زهران ولا انت واخدها. يعني خلينا بس نبقى صراحه مع بعض، انت كحيان على الاخر. يعني انت لو واخد دنيا ولا اللي هي تساوي جناح بعوض عند ربنا صوت. وشكلك كده ربنا يسترها عليك مش ناوي تاخد الاخر. فحاول على قد ما تقدر تاخد الاخره، مش هيبقى متكحرت في الدنيا وراح الاخره متكحرت برضه يعني احنا بنتكلم على الدنيا دي، مش قصدي على الدنيا يعني، لا قصدي بقى الدنيا بقى بكلها بقى، اللي هو الحاجات اللي بتشوفها بقى على انستجرام ريلز بقى وعلى ايه. لو انت ربنا يهديك منزل تيك توك، امسح في رمضان ده، امسح كله امسح كله، وانسى حتى امسح. انا ما بفتحش انا عندي تيك توك بس ما بفتحوش، بنزل عليه حاجات من لو هتفتحه تتفرج على فيديوهاتي ماشي، غير كده لا امسح. ما انصحكش برضه يعني. فالقصه ما فيها انه الدنيا كلها جناح بعوض. ده الدنيا بقى لما حد يختم الدنيا، انت اصلا لا هتعرف تختم الدنيا وربنا يسترها عليك، فخد الاخر يعني، خد المضمون بقى، خد الحاجه اللي تستاهل فعلا. بلاش تقعد تحرق مجهودك وتقعد تجري جري الوحوش في الدنيا عشان تاخد الدنيا اللي انت مش هتاخد فيها غير اللي مقدر لك كده كده. دي حقيقة. فاتق الله كده وفوق لنفسك، واعرف ان كل اللي انت فيه ده هو من عند ربنا. لو شاء ربنا هيزيله كله من قدامك، لو شاء يكرمك هيكرمك، واللي ربنا حطك فيه هو الاصلح لك. يعني كان مش فاكر انهي درس صراحه، بس ممكن في ناس
لو ربنا كرمهم بفلوس يبهدلوا الدنيا خالص، يبعدوا عن طريق ربنا خالص. الفقر اسلم له، الفقر اسلم له انه يفضل يدعي ربنا ويفضل قريب من ربنا ويفضل خايف ويفضل مع ربنا. زي ما ناس برضو لو ربنا اداهم سلطه هيمشوا ويدوسوا على خلق الله. هو طول ما هو كده قريب من ربنا، خايف قلقان دايما مع ربنا، دايما بيدعي. فربنا اعلم، ربنا اعلم ومش يعني ربنا مش هيسيبك كده. ربنا اعلم كويس قوي باللي انت حاسه واللي هتحسه واللي كنت حاسه، واعلم كل العلم. فسلم امرك لله واسعى. بس ده مش معناها برضه ان انت ايه، عشان الحته دي ناس كتير بتفهمها غلط، اللي هو بقى خلاص ربنا كاتب لي رزقي يبقى انا اقعد بقى ايه انتخ. لا يا معلم، انت مطلوب منك السعي، وان ليس للانسان الا ما سعى، وان سعيه سوف يرى. انت اصلا لو وقفت بس مع كلمه وان سعيه سوف يرى دي، انت عارف مين اللي هيشوف سعيك؟ انت عارف مين اللي هيشوف سعيك؟ يا اخي ده انت لما تبقى قاعد قدامك مثلا دكتور شاطر في المحاضره ولا حاجه بيشرح، تبقى خايف تقعد ايه، لا انت بتبقى قاعد كده ومركز في اول مدرج وقاعد بتجاوب وراه وبتتابع، يا دكتور انت نسيت دي، عشان بس الدكتور شايفك. بالك ان ربنا سبحانه وتعالى هو اللي هيبقى شايف مجهودك. احنا لما بنبذل شويه مجهود في محاضره او في امتحان نقعد لازقين للدكاتره، يا دكتور الحته دي وانا خدت بالي، خلي بالك انا كنت مذاكرها وخدت بالي ان دي تركايه يا دكتور. ايوه، اصل انت لما اتكلمت عنها في المحاضره اللي فاتت بس انا بحضرها انا مركز فايه. فما بالك ربنا سبحانه وتعالى هو اللي بيشوف سعيك، فقدم اقصى حاجه عندك. احنا حاسس ان احنا بنطلع بره موضوع رمضان ونرجع بتاع، بس تمام يعني. كله بيصب في نفس القالب، كله بيصب في نفس الحته. في حاجه بس عايز اقولها سريعا كده، خش. ان كان في حد، كان شفت فيديو قصير كده، فكره الفيديو نفسه ان هو كان بيقول لك ان انا موظف جديد ولسه جاي الشركه، قصدي سوري، انا موظف قديم وبقالي في الشركه فتره كبيره وكده، فلقيت ان مش عارف مين في الاتش ار جاي عايزني طالبني. طب ليه يعني ليه طالبني في الاتش ار؟ انا بقالي قد كده شغال في الشركه، ما حدش، لا عمري شفت ولا عمري ليه اشمعنى النهارده بالذات؟ فهو كان بيقول له تعالى، فبيقول لي انا رحت له لقيته بيقول لي انت شغال في شركه بقالك قد ايه؟ بتاعت ياسر ممدوح؟ تقريبا. كمل اظن ان هي كمل. فانا مش فاكر، انا بفتكر مواقف، لا بفتكر لمين يا عم، مش مهم ان ربنا اسامي ولا بفتكر كرمك وفاكر المواقف. الحمد لله الحمد لله. فكان بيقول انا تعالى انت شغال في شركه بقالك كام سنه؟ فقال له تقريبا كده 4-5 سنين مثلا. قال له انت فاكر تالت يوم ليك في الشركه انت ميعادك في الشركه الساعه 8، انت جيت الساعه 9:30. بيقول انا اترعبت يعني ايه من جاي تحاسبني من 4 سنين ان انا دخلت الشركه متاخر ساعه ونص من 4 سنين؟ انت ازاي فاكر حاجه زي كده؟ انت ازاي كاتب حاجه زي كده؟ قال له كله في جهاز البصمه وكله متسجل. كله في جهاز البصمه. كمل بنلاقي لحد ما نلاقي الحديث. كمل. المغزى او الفكره اللي هو كان عايز يوصلها ان ده بيقول لك انا كنت مرعوب ساعتها، هو الراجل بيتكلم او الراجل مش عارف ايه، وان هو بيحاسبني على حاجه من 4 سنين، وان هو ازاي فاكر وجهاز البصمه ومش عارف ايه والكلام ده كله. فاللي هو كان عايز يوصله من القصه دي ان ده اللي هيحصل يوم القيامه. يوم القيامه كله متسجل، كله مكتوب. انت اي غلطه عملتها من ساعه ما بدات تحاسب، من ساعه البلوغ، من ساعه ما بدات ربنا يشوف اعمالك وكده، اي غلطه انت عملتها، اي حاجه انت عملتها مكتوبه وهتتحاسب عليها. لا، والمشكله ان هي ممكن تبقى انت حاجه انت مش واخد بالك حتى ان هي غلط. دي بقى مشكله ثانيه خالص. يعني انت ممكن مثلا ايه واقف مع واحد صاحبك وانت بتديله شتمه، انت ولا حتى ملقي لها بال، يعني انت ايه شتمته كده وعادي جدا، مكتوبه. اقول لك على حاجه، مشيت كده ولا حد واخد باله منك، قمت باصص بصه كده على بنت ماشيه، مكتوبه. في ايه ثانيه بتقول لك ايه في سوره الزلزله؟ فمن يعمل مثقال ذره خيرا يرى ومن يعمل مثقال ذره شرا يرى. انت عملت مثقال ذره، هشوف ابسط حاجه انت ممكن تعملها ايه، انت هتحاسب عليها. فبس سبحان الله، ربنا يا رب يغفر لنا خطايانا جميعا. اللهم امين يا رب. يغفر لنا ويرحمنا. في حاجه افتكرتها برضو، كان حديث قريته، او مش حديث سوري، كان دعاء قريته كده على الفيس، كان بيقول لك ايه، ان العبد هيجي يوم القيامه يحاسب على اعمال هو ما كانش عارف ان هو عملها، يحاسب على غلطات ما كانش عارف ان هو غلطها. فكان دايما بيقول لك حاول دايما تدعي، تقول اللهم اغفر لي خطيئتي يوم القيامه، اللهم اغفر لي ذنبي ما فعلته بقصد او بغير قصد وما اعلمه وما لا اعلمه. فربنا يا رب يغفر لنا جميعا. امين يا رب. اللهم اغفر لنا وتب علينا كل ذنوبنا يا رب العالمين. نيجي نخش على جزء المسلسلات، عشان ده جزء يعني عايز اسبوت لايت عليه بسرعه عشان الوقت برضو ما يسرقناش خالص. فكره اللي يقول لك اصلا انا مش عايز اخش في تفاصيل الافلام والمسلسلات حتى بره رمضان، حرام ليه؟
عشان ايه ما نفتحش بقى البودكاست ده يقلب بقى قعده عربي وبص ونجيب ناس والناس تجيب ناس وقصه يعني. خلينا بس نتكلم في رمضان، خلينا نتكلم من البرسبكتيف بتاع رمضان بس. حد في الكومنتات اصل انتوا متشددين قوي، اصل يعني ليه بس مش عارف الله ايه. يهديك والله العظيم. في رمضان احنا زي ما اتفقنا انت مطلوب منك العباده فيه، مطلوب منك تعاشر القران قدر المستطاع، مطلوب منك ان انت تستثمر الوقت ده لان هو شهر واحد بس في السنه في اكبر كم من الطاعات واكبر شحنه تعبيها لقلبك عشان يستحمل معاك لحد السنه، لحد ما تيجي رمضان الجاي. ده اتفقنا عليه خلاص. طب ازاي انت هتزاحم قلبك؟ معلش براحه بقى خالص نتكلم عليها، يعني دي نقطه ممكن نسكت عليها كمان الاغاني. ازاي هتخلي قلبك انت تعاك انت بس لوحدك يحس بمشاعر القران وفي نفس الوقت بكل قصه بتتفرج عليها في مسلسل؟ ما هو المسلسلات دي حكايات بقى، كل مسلسل له حكايته، الحته الرومانسيه دي ونهايتها الاكشن، وده محمد رمضان مسكوته حنوطه للبتاع وفاق لنفسه في الاخر. انت ازاي هتجمع شتات قلبك ده؟ انت عايز تركز في القران، انت هتستهبل بقى نركز مع القران ولا نركز مع مسلسلات؟ ومش مع مسلسل ده احنا بنفتح بقى ايه، احنا بنشوف ختمات بقى، عارف زي ختمات القران كده، انت كم مسلسل خلاص، انا والله بتفرج على ده وده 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 ومتابع ده وده وده قربت خلاص وده. انت بتعمل ايه؟ ده اللي انت بتعمله ده ترجع تقول القران ما تاثرتش بيه وبقرا الصفحتين في دقايق؟ ما اكيد مش هتاثر بيه، انت اوريدي قلبك مشغول. نفس الفكره بتاعت الاغاني، كان باشمهندس احمد عامر يقول لك انت ليك رصيد من المشاعر، ليك رصيد من المشاعر هيخلص في حته. حضرتك لو رامي القران ومهمل القران وبتسمع اغاني، فانت رصيد الحزن بتاعك ضايع في الاغنيه، رصيد الغضب بتاعك ضايع في الاغنيه، رصيد الحماس بتاعك ضايع في الاغنيه. عارف اللي يروح الجيم يسمع اغاني ويدغدغ الدنيا، رصيد المشاعر بتاعك في الحته دي خلص. عارف اللي يبقى زعلان قوي ومقهور يقوم سامع اغاني، رصيد المشاعر بتاعك خلص. تيجي تسمع لي قران بعدها، اصلا الاغاني ما تقارن بالقران كده كده اصلا، بس انت خلاص مشاعرك راحت هنا. هتلاقي مشاعر منين؟ هنا القلب بتاعك مش بيعمل يعني تيرن اوفر، دي حته دي طب بحت دي يعني. مش بيقعد يعوض بعض. خلاص مشاعرك راحت يا باشا، راحت عليك. فارجوك، انا بقول لك ارجوك في الشهر ده بس لم قلبك للقران بس. انت مش محتاج غير القران يا عم. انا لا اريد ان اتطرق في تفاصيل حرمانيه المسلسلات، ومش عايز اقول لك على حاجه، بس بعد رمضان اعمل اللي تعمله الله يهديك. لكن رمضان حتى ادي شهر واحد بس بتلم فيه قلبك للقران، يعني مش كده. الموضوع بسيط. وسبحان الله هم الشياطين متسلسله، بس دوت هم يعني جنود عشان يخشوا في المنطقه دي على طول. وتلاقي ايه كل كنافات الارض جت في الشهر ده. يا جدعان ما السنه طويله، 11 شهر تانيين، هاتوا اي متدلعه متشقلبه متنططه. لا كله هنعمله دلوقتي، كل فرط بقى مباح. اديني بقى عشان تاكل الانسولين من هنا، عايزك تاكل شوكولاته جواها شوكولاته محطوط عليها صوص شوكولاته، العلبه ذات نفسها جايه فيها شوكولاته. فلا يعني خد بالك، رمضان عباده، مطلوب منك عباده. ولو انت دكتور او باشمهندس او اي غير كده طبعا عشان احتراما لكل المجالات يعني، مذاكرتك معاه في القصه برضه كان من باب العباده بس. دي نقطة مهمة يعني. خش طبعا انت في حتة المسلسلات، قول اللي انت عايز تقوله يعني. انت كافي وافي يا باشا، كافي وافي. خلينا دلوقتي نتكلم في حتة تانية. انا بصراحة لسه في المونتاج مش عارف انا هحطها في الاول ولا هظبطها ازاي يعني، بس خلينا نخش في حتة احنا ليه بنصوم اصلا. بس هو في الاصل الصيام يعني، والدتي الله يجزاها كل خير دايما كانت تقول لي احنا بنصوم عشان نحس بالفقر. كده كده ده كده كده ده اللي كانوا بيعلموه لنا في المدارس. احنا بنصوم علشان نحس بالناس اللي ما معهاش تاكل. انا لو معهاش تاكل، الناس اللي لما بتجوع ما عندهاش فكره بقى ايه هنشق صيامنا وناكل بعد كده وندوس يعني. لا هو اصلا اوريدي على طول صايم وعلى طول جعان يعني. ربنا يقويهم يا رب ان شاء الله باذن الله. بس في حته ثانيه مهمه جدا، احنا بنصوم عشان نشكر ربنا عنه. نشكر ربنا على نعمه ايه؟ على ان ده الشهر اللي نزل في القران. انت بتشيل من المباح زي ما انا قلت، حاجه مباحه ما فيهاش اي مشكله، الاكل والشرب ما فيهوش اي حاجه اصلا حرام. انت بتعلم نفسك ان ربنا امرني بحاجه حتى ولو هي مباحه انا هعملها عشان ربنا امرني بحاجه زي كده. ليه؟ لان انا عبد. هو من اسماء الله الحسنى انه رب ده يعني السيد المعبود، هو اللي انت بتعبده وانت العبد بتعبد ربنا. فربنا قال لك انت في الشهر ده مش هتاكل ولا هتشرب لحد وقت معين، لحد صلاه المغرب. خلاص حاضر يا رب، بس ده مش حرام، ده اكل وشرب، هتعبد ربنا. انا امرتك تعمل كده تسليم. انا امرتك انت لما تمنع نفسك عن المباح يبقى بالنسبه لك الموضوع اسهل لما تبقى حاجه حرام ومؤذيه ليك كمان. انت منعت نفسك عن حاجه مش حرام بالظبط. خلاص حاجه حرام يبقى الموضوع اسهل، نفسك متربيه على حاجه زي كده. اجابه السؤال ده احنا ليه بنصوم؟ عشان ربنا امرك بكده. ما تقعدش تسال كتير، ما تقعدش تقول ليه. ربنا قال 1 2 3 خلاص صوم.
تمام، ما تقعدش ليه هنصوم وليه هنعمل وليه مش تقعد بقى عارف تدور ايه. على الفايده الصحيه بالظبط. وقصد الصيام والدوره اصل انا الدمويه. مش لازم عايزين تيجي نستفيد بقى. في الموضوع ده والله العظيم عشان انا على اخري. والله العظيم بعيدا، اصل بعيدا عن الدين نرجع لقوانين الفيفا. طيب نرجع لقوانين الفيفا، نرجع للفار. نرجع لمين طيب لما بعيدا عن الموضوع دي. لازم تتعود تترك شهواتك، لازم تتعود تقدم نفسك على فكره ان انا ايه يعني ربنا امر بحاجه خلاص اعملها. برضه كان حته قالها مش فاكر انهي شيخ صراحه، احمد عامر تقريبا، احمد عامر باشمهندس أحمد عامر. باشمهندس احمد عامر، باشمهندس احمد عامر. قال في سبحان الله طاعات بتبقى سهله على ناس وصعبه على ناس تانية. طبعا دي يعني حبيبي حبيبي. طب زي مثلا حد بالنسبه له مثلا انه يصلي مفيش مشكله، الموضوع سهل الحمد لله، ربنا ميسره انه بيعرف يصلي الحمد لله. في حد تاني بالنسبه له انه يمسك قران بسيط الحمد لله الامر سهل. انا مثلا نضرب مثال، انا مثلا بالنسبه لي صلاه الفجر ثقيله جدا، فكره ان اقوم من نومي اصلا وصارع النوم هي دي الفكره الصعبه. فانت طاعه زي قيام الليل مثلا او صلاه الفجر او اي حاجه فيها ان انت تقوم من النوم صعبه، فانت واجب عليك ولازم تعود نفسك ان انت تعملها. ليه؟ انت لما بتصارع نفسك في طاعه صعبه عليك طبعا. يبقى بالنسبه لك السهل سهل، يعني بالنسبه لك ان انت تعمل الطاعه الثانيه بسيطه وتخش انت كده بقى على نيكست ليفل. انت خلاص بالنسبه لك كان قيام الليل مثلا صعب، انا تعبان مش قادر عايز انام، راجع من الجامعه تعبان، راجع من الشغل تعبان، بالنسبه لك الامر عادي، خلاص انا تعبان انا هاجي على نفسي. فكده انت اخدت نيكست ليفل، وطبعا اجرك اجر مضاعف، انت شخص جاهد التعب وجاهد كل حاجه عشان يقوم يعبد ربنا. فالفكره دي فكره ان انت بتجاهد نفسك في حاجه اوريدي صعبه عندك ليها اجر مختلف، ولازم تعود نفسك ان انا ايه دي صعب عليا، طب هنعملها، هنستعين بالله ونعملها ان شاء الله باذن الله، وهنجتهد وهنصارع عشان نعمل حاجه زي كده عشان نطلع بقى نطلع ليفل تاني. دي مهمه جدا جدا فكره ما بعد رمضان. عارف انت في ناس بتخش رمضان الله اكبر ربنا بيكرمه وبيختم مره واثنين وبتدبر وبيتاثر وبيعمل طاعات كتيره جدا، ربنا بيكرمه بقى بقيام وصيام ان شاء الله ربنا يتقبل منه وطاعات وقراءه وكل حاجه حلوه. يجي يخلص رمضان بقى يقول لك ايه اتس تايم فور انتخ، خلاص بقى احنا عملنا اللي علينا، نأجز بقى ناخد العيد عيدين. يا ابني انت بتعمل ايه؟ ناخد العيد عيدين بعد ما خلصت الحمد لله صيام وقيام وكل حاجه، ليله العيد بقى عيد بقى ليله العيد بقى. انا كمان مش بتكلم على حته قبل ما زهران يعني مش بتكلم على حته انه نزل بيعمل كل حاجه غلط وحرام، لا انا بنتكلم انه تاثر الحمد لله بتاع، بس بقى في حته كده اللي هي ايه الغرور، ما انا عملت بقى خلاص هاخد بريك بقى اريح بقى. فرد انت او رد انا. انا رايي في حاجه زي كده ان انت حاولت على قد ما تقدر في رمضان ان انت تتقرب لربنا بالطاعات، ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله باذن الله تعمل كل اللي تقدر عليه عشان تقرب على لربنا في الشهر الكريم. وبطلت حاجات كتير، وبطلت شتايم، وبطلت ذنوب، وبطلت. انت بطلت، مش بطلت عشان ده رمضان بس، وان انت علشان تقلل ذنوبك، وان انت مش عارف وان انت مش عارف ايه. رب رمضان هو رب بعد رمضان. حلوه دي. انت ذنوبك اللي هتعملها في رمضان وما كنتش عايز تعملها عشان ده شهر كريم، هي ذنوبك اللي هتعملها بعد رمضان هتحاسب عليها هنا وهتحاسب عليها هنا. مظبوط كلام مظبوط. فانت رمضان ده زي ما كنا بنقول من شويه 30 يوم، بتحاول في ال 30 يوم دول ان انت تصوم عن كل الذنوب، صح، وعشان تأهل نفسك ان انت بعد رمضان لما يرجع بقى الشياطين تتفك السلاسل بتاعتها بالظبط يبقى عندك حاجه تحارب بيها، انت صمت معاك سلاح بالظبط، صمت عن ذنوبك، صمت عن الشتايم، صمت عن مش عارف ايه، قلبك اقوى عن اول يعني فكره ان انت تتاثر بالذنب وتتاثر بالشيطان بقت اصعب، انت بقيت اقوى بالظبط، فتبدا تخش المعركه. دي حقيقه. يعني ايه انا كان في حاجه في بالي بس طارت. سبحان الله سبحان الله. كمل. كان الشيخ امجد ماسترو اتكلم في الفكره دي، فكره الغرور بعد الطاعه في كذا زاويه. قال لك بص يعني بسم الله الرحمن الرحيم مبدئيا كده في شهر رمضان عايزك تاخد بالك من فكره ان انت ما عبدتش ربنا وما قمتش وما قراتش علشان انت جامد، انت عشان ربنا يوفقك بس. ياما وده بيحصل، وهو بيقول المثل ده انا كنت قاعد دماغي بتنور، بتبقى انت قاعد فاضي لا وكمان زهقان، يعني مش مثلا فاضي ورايق بقى ولا فاضي ودماغك فاضي وزهقان والتليفون قدامك او المصحف قدامك ما بتدش ايدك حتى على المصحف، انت فاضي ورايق ما وراكش حاجه ويعني ممكن تعمل حاجه عادي جدا ما تمسكش المصحف وغيرك ماسكه، ممكن يبقى بين الاذان والاقامه فاضي مش وراك حاجه تحضر حاجه في المطبخ ولا حاجه، يعني دماغك معاك ما فكرتش ترفع ايدك وتدعي في وقت ممكن يستجاب فيه الدعوه. قاعد سهران بالليل الساعه 2 بالليل
ما وراكش حاجه، قاعد زهقان، حتى التلفزيون مش شغال، يعني مش عايز اتفرج. انا لو فتحت في حته الافلام والمسلسلات مش هنخلص، بس قاعد فاضي مش وراكش حاجه. ما جاش في دماغك انك تقوم تتوضى وتصلي ركعتين لله، او جه في دماغك وانت مكسل مش قادر مش عايز مش عارف. فانت اي طاعه عملتها خليك واثق 100% ان مش انت عملتها عشان انت جامد، انت ربنا بس يسرها معاك. شطاره منك. فانت رمضان ربنا هو اللي كرمك، يعني انت فاهم، يعني انت ما عملتش حاجه، انت رمضان هو اللي يعني ربنا هو اللي خلاك تقوم تعمل طاعه، فده واحد. سبحان الله. قبل ما تكمل بس النقطه الثانيه دعما للنقطه دي، كنت سمعت حد قبل كده بيقول ان انت لما تنام عن صلاه الفجر وما تصليهاش، ده مش منك، مش انت اللي كسلت تقوم تصليها، انت ربنا مش عايزك، ربنا مش قابلك. ربنا بيصطفي من عباده اللي ينزل يصلي صلاه الفجر. بالظبط. بيصطفي من عباده والله. انا سبحان الله، انا الجمله دي يعني اثرت فيها بطريقه. انا جت فتره عليا يعني كنت بدعيها، يا رب اصطفيني من عبادك، يا يا رب اختارني من الناس اللي تصلي، يا رب انا عايز اقرب استعملنا ولا تستبدلنا. اللهم امين يا رب يا رب. يا رب. اختارني يا رب اصلي الفجر، اختارني، لان انت مش بمزاجك. انا ايام بظبط 20,000 منبه، البيت كله بيقوم الا انا. وايام تانية سبحان الله من غير منبهات. لا اظبط المنبه اقوم قبل المنبه بشويه حلوين. بالظبط من غير منبهات. ايام تانية انا المنبه كنت ظبطه مثلا بدل بي ام اي ام ولا اي ام بي ام، وتصحى. ربنا اراد بس اختارك ان انت تقوم. فهي كلها من عند ربنا، كلها من عند ربنا. ولو شكيت في حاجه زي كده فانت في مشكله دلوقتي، انت لازم تفوق نفسك ان انت ولا حاجه، وانت ما فيش. انت ربنا لولا انه اراد ان يهديك واراد ان انت تقوم تصلي ما كان زمانك صليت. دي الحته والحته. ادعي ربنا للطاعات. معلش كده كده لا عادي صح. ادعي ربنا ان انت تحاول تلتزم في طاعاتك. الرسول صلى الله عليه وسلم كان بيدعيه بالظبط. اللهم اعني على قضاء فرائضك، يعني يا رب عني ان انا اقرب لك، يا رب عني ان انا اصلي الصلاه في ميعادها، يا رب عني ان انا اقرا الورد بتاعي، يا رب عني ان انا اتدبر في الورد بتاعي، يا رب عني على الصيام، يا رب يا رب يا رب يا رب. ادعي ربنا، لان انت مش هتعمل حاجه طول ما هو مش عايزك تعملها. صح، كلام مظبوط جدا جدا. واصدق، من يصدق الله يصدقه. ودي شفتها بعيني، رأي العين، رأي العين. لو صدقت ربنا فعلا فعلا وبقيت عايز الحاجه دي وبتتمناها من ربنا، بتدعي ربنا بصدق وبيقين، هيديها لك. هيديها لك لو ايه، لو الدنيا كلها واقفه ضدك. وهتشوف العجب العجاب. انا مش عايز اذكر مواقف دلوقتي عشان الفيديو ما يطولش عن كده، بس هتشوف العجب العجاب، مش هتبقى مصدق. هتحس ان ايه ده فيلم مش حقيقه، مستحيل يكون حقيقه. وهتلاقي نفسك فرحان قوي اللي هو ايه ده ربنا سامعني واستجاب لي دعوتي. انا اللي بعمل وبعمل وبعمل وبعمل، ربنا استجاب لي دعوتي. ربنا شايفك وربنا اعلم باللي انت فيه. تاني حاجه بخصوص برضو الغرور بعد رمضان، لازم تاخد بالك كويس جدا ان انت لو قعدت تعبد ربنا، مش هقول لك يعني رمضان بس، لو السنه كلها بتعمل زي رمضان، بتقيم الليل وبتصوم صيام سيدنا داوود اللي هو احب الصيام، وبتقوم ايه زي ما سيدنا داوود كان بيقوم الليل وبتدعي ربنا وبتتضرع وبتعبد. عارف الحديث بتاع الراجل اللي قعد عبد ربنا 50 سنه ولا 500 سنه تقريبا، ولما لما جه عشان يحاسب، ربنا سبحانه وتعالى جه فقال له ادخلك الجنه برحمتي، فقال له لا بعدلك يا رب. فحط على الميزان ربنا سبحانه وتعالى اللي هي المثل الاعلى، ده برضه فيما معنى الحديث عشان ايه مش عارف الالفاظ بالظبط، نعمه البصر والعباده اللي عبدها. الكفه رجحت، العباده اللي عملها دي طارت في السماء بمقابل نعمه البصر بس. نعمه البصر بس. انت بقى عشان بس ما تطلعش من رمضان وتقول ده انا صمت وقمت وعملت وقرات وبتاع، انت دي ما توفيش اي حاجه من نعم ربنا عليك. انت تعالى بس ساعات لما كنا بناخد شابتر جديد في الاناتومي ولا حاجه، كنت قاعد اقول يا اخي سبحان الله، شايف الجسم ماشي ازاي بالمزوره. لو خليه بس خليه من اللي ما بتشافش بالعين، ما شافتش شغلها، احنا ما شافتش شغلها احنا رحنا يا باشا. فيروس قد كده ايه انت ما بتشوفوش بالعين مجرد. طبعا ببص هنا عشان الكاميرا بتاعتي فصلت. لو فيروس انت مش لو فيروس انت حتى مش شايفه في العين المجرده، وده حصل معانا، ده حصل معانا انا ومصطفى وسبحان الله وكذا حد. كوفيد يعني دور برد صغير، احنا كلنا متنا 3 ايام، ما حدش عارف يعمل حاجه، كلنا بنقوم نصحى ننام، ناكل وننام مش قادرين نعمل حاجه. فافتكر دايما ان انت لو قعدت تعبد ربنا العمر كله بالشكل ده فانت لن توفي الله اي حاجه، وانت مش فارق مع ربنا في حاجه. انت مش فارق مع ربنا في اي حاجه خالص. سبحان الله في اللي انت قلته، الحته دي مرعبه جدا. يعني تخيل انت كده، انت بصلاتك بحياتك ببابا غنوجك بكل اللي انت عملته عشان ربنا، انت لو انت هقول لك على حاجه، انت لو كسلت عن صلاه الفجر في قد كده الناس ربنا كرمهم يصلوا الفجر. بلاش دي يعني، بلاش نجيب الناس. انت لو ما قمتش تقيم الليل، في غيرك دلوقتي يعني على سجاده الصلاه دموعه ساحت على سجاده الصلاه. بلاش نجيب البني ادمين خالص. ربنا سبحانه وتعالى خلق الملائكه ساجدين ما بيعملوش حاجه غير بيعبدوا ربنا. فانت لن تغني الله حاجه. دوت لا، ملائكه ايه؟ مخلوقين ساجدين
مش هيقوموا من السجده غير لما يقابلوا ربنا، سبحان الله. ولما يقوموا لربنا هيبصوا له يقولوا ما عبدناك حق عبادتك، اللي هم اصلا يعني هم ساجدين بس. ما بالك انت بقى، يعني ما بالك انت، حط نفسك انت بقى، مش هقول لك في مقارنه لان انت كده خسران وش يعني. سبحان الله. كان فيما معنى الحديث يعني ان حتى لو الرسول اتحاسب بعدل ربنا مش برحمته، حتى أنا. مش برحمته برضه الحديث مش كان لازم هيخش الجنه. يعني ايه؟ تخيل يعني ايه؟ اللي كان بيصلي قيام الليل حتى تتورم قدماه. سبحان الله. فيا رب عاملنا برحمتك مش بعدلك، يا رب أخي ادخلنا جنتك برحمتك وليس بعدلك. مش فاكر صحابي كان بيقيم الليل فرجليه توجعه، رجليه توجعه، تتورم وتوجعه تؤلمه، فكان يضرب رجله بالكرباج، يضرب رجله بالكرباج عشان يفضل يصلي. سبحان الله. فانت جاي ايه بقى انت؟ احنا يعني الواحد مش عايز يتكلم لان هيحس بالقهره. والله الضحك ده مش ضحك يعني سعاده، ضحك ده ضحك قهره اللي هو خيبه زي ما بيقولوا. سبحان الله. فيعني انت في حته تانية خالص، مهما قعدت تعمل ما تتغرش بقى وتقول انا وبتاع، ولا حاجه، ولا حاجه خالص. لم توفي الله بمقدار ذره اللي ربنا اعطاك. كفايه ان ربنا هداك، بس ان انت اصلا ولدت لقيت نفسك مسلم، دي وكفى بها نعمه. بس مش خلينا نعمل انت في الاول حاجه في التحضير لسه ما اتكلمتش عنها؟ لا خلاص ده كانت اخر نقطه. طيب خلينا الاول نعمل ريكاب سريع كده للحاجات اللي احنا تخش انت في الركاب. ايه الخطوات العمليه؟ ايه؟ ادينا في الخطوات العمليه يعني. خطوات عمليه. شغل يا باشمهندس احمد عامر. عيب عليك. هو شخص عملي. طيب خلينا نعمل ريكاب سريع كده اللي احنا قلناه في الحلقه كلها، وفي نفس الوقت في حاجات برضو ما قلناهاش خلينا نقولها دلوقتي، وهو انت المفروض او انت مطالب منك تعمل ايه في رمضان. طبعا قلنا حته موضوع الصلاه في الجامع في وقتها دي ما فيهاش نقاش قوي، الصلاه في وقتها عامه دي ما فيهاش نقاش. الصلاه في الجامع على قد ما تقدر حاول، انت لازم تصحى الفجر تصلي، وركعتا الفجر خير من الدنيا وما فيها. وهنا بيتكلم عن سنه الفجر مش الفجر، فان انت تصحى بدري تصلي السنه بتاع الفجر وتصلي الفجر ده خير من الدنيا وما فيها. انت عايز ايه تاني؟ خلاص. يعني مصطفى كان بيقول، حتى مصطفى واقف ورا الكاميرا كان بيقول لنا ايه؟ انا صليت الركعتين بتوع الفجر، ايلون ماسك ولا يفرق معاه ببصره دلوقتي ولا يفرق معاه. ودي حقيقه يعني. فطبعا موضوع الصلاه وموضوع الصلاه في المسجد على قد ما تقدر. انت في الجامعه استأذن من المحاضره ولا استأذن من السكشن بتاعك ولا وروح صلي الصلاه في وقتها اول ما تدن. تمام. تصحى الفجر الصبح تحاول تصلي السنه بتاع الفجر والفجر، كل الصلوات صليها في وقتها على قد ما تقدر. حاول بعد ما الاذان يدن ما تتصربع فين بقى العصير بتاعي والتمر بتاعي ومش عارف ايه، قبل ما تفطر خد يا باشا اكسر صيامك بتمر ولا حاجه وانزل صلي. وانزل صلي. لسه شايف فيديو سبحان الله قبل ما اجي لك بيقول لك لما بتاكل، ودي حته دكاتره بحت يعني باشمهندسين يطلعوا بره، انا اسف. على حته ان انت لما بتاكل التمره بيبدا البنكرياس يشتغل فيطلع نسبه انسولين تمام كويسه جدا. على ما تنزل الصلاه 10 دقائق كده يبدا الانسولين بتاعك يبدا ليفلاته تتظبط في الدم، فلما تيجي تاكل ما يضطرش البنكرياس ينزل انسولين اكتر فيعمل لك بقى ان الانسولين طلع بزياده جامد جدا فيحصل لك الخمول ده. فدي برضه سبحان الله يعني ايه، شوف العلم بقى، يا الحمد لله على السلامه للعلم يعني انه وصل لحاجه احنا قايلينها من زمان يعني، دين قايلها من زمان. فموضوع الصلاه ده زي ما قلنا ايه، طبعا ما يعني ايه بقى ما تدبهاش في الفطار وتاكل من ده ومن ده ومن ده ومن ده وتملى بطنك قد كده وما تبقاش قادر تنزل تصلي العشاء. عندنا ناس هنا ما شاء الله بتصلي وتنام، قصدي سوري بتاكل وتنام. بتاكل ده انت ورا الكاميرا وقدام الكاميرا بياكلوا ويموتوا. مش انا يا جدعان واحده واحده يا باشا، خلي اكلك التقيل ده بعد التراويح، فكل بقى ملذ وطاب كده حاجات صغيره كده من الاكل اللي قدامك، وسيب الاكل التقيل قوي بعد التراويح يا عم. لو كان خلص التراويح ونام لو كان باقي اكل. فده كده في موضوع الصلاه. موضوع القرآن اتكلمنا عليه وقلنا ان احنا لازم يبقى ليك بالظبط كواليتي مش كوانتيتي، مش لازم انا ختمت 4 5 6 7 10 مرات في رمضان القرآن الكريم. طب انت فهمت منه ايه؟ استفدت منه ايه؟ طلعت منه ايه الصورة اللي طالع بيها؟ يعني ايه الصورة اللي حاسس ان انت في معاشرة بينك وبينها اللي هتكمل معاك بقى بعد رمضان؟ سورة البقرة باحكامها، سورة التوبة، في ايه؟ فين الصورة اللي اثرت معاك وبقيت على طول عايزها تبقى معاك، على طول متاثر بالفاظها، على طول عايزها تعينك على فتن الدنيا؟ فين الصوره دي؟ عندك حتى فضول ان انت تكمل تفسيرها، لان انت يعني ايه لو انت مثلا بتقرا التفسير اللي هو صفحه مختصر التفسير بالظبط مختصر التفسير، فايه الصوره اللي انت عندك فضول مستعد انك تخش ليفل اللي بعدها في بالظبط، تستفيد في تفسيرها، تعرف كل معناها، تعرف مش عارف ايه. فده في موضوع القرآن. وطبعا مش محتاج اقول ان انت محتاج يبقى عندك ورد طبعا تظبطه على حسب يومك، انا مش هقدر اقول انت اصلا لو التزمت في رمضان ال 30 يوم
في علاقه بينك وبين الوحي. يعني صعب قوي تخلص الوحي ويبقى قلبك لسه مش متعلق بالقران. انت لوحدك تلاقي نفسك عايز تعمل وحي، انت لوحدك تلاقي نفسك محتاج القران اكتر. يعني هو القران يعني مش محتاج لك في حاجه، وكلام ربنا مش محتاج لك في حاجه، غيرك قاعد بيقراه عادي جدا جدا. انت تلاقي نفسك لما تبدا تظهر الفتن ويبدا الشياطين يتفكوا من السلاسل، انت تلاقي نفسك انت محتاج القران، انت محتاج تتعافى بيه. فده كده في موضوع القرآن. تالت حاجة كنا اتكلمنا عليها برضو في الحلقة، موضوع الدعاء. وان انت لما بتعمل اي طاعة انت مش بتعملها شطارة منك، انت بتعملها عشان ربنا عايزك تعملها. صح. بتعملها عشان ربنا ألهمك ان انت تعملها. فطبعا في يعني على قد ما تقدر ادعي ربنا ان يا رب عيني على طاعتك، يا رب قربني اليك، يا رب ارضى عني، يا رب، واي حاجة وفقني الى عبادتك. بالظبط. والدعاء يغير القدر. صح. تمام. ده من انا يصدق الله يصدق. بالظبط. يا الله على الحاجات اديني في الميد. لسه الفيروس اللي كنا بنتكلم عليه من شويه. ربنا يكون فاهم، ربنا يستر عليك. يا رب ان شاء الله. فحاول دايما على قد ما تقدر تخصص جزء من يومك، ولو حتى قبل الفطار، الشويه اللي انت بتبقى قاعد مستني فيهم الفطار دول، اقعد في الشويه دول ادعي ربنا، ادعي ربنا ان هو يصلح لك حياتك، ادعي ربنا باي حاجه انت عايز ما تدعيها. تنساش تدعي لاخواتنا في فلسطين، ماشي؟ طبعا طبعا بس ده قبل اي حاجه يعني. يا رب ربنا يفك رب. يفك ضيقتهم يا رب. اللهم آمين يا يساعدهم اللهم فيه. وبعد كده في الصدقه، طبعا ما نقص مال من صدقه. حاول على قد ما تقدر بالذات في الشهر الكريم ده، لو حد جه طلب منك حاجه، لو حد ما ترد السائل. حاول يعني اقول ايه، داووا مرضاكم بالصدقه. انا مش هقول غير كده، انا والدتي دايما بتقول لي حاجه زي كده، دايما داووا مرضاكم بالصدقه. تشوف تعرف مثلا انا واحد صاحبي ما شاء الله كل ما بشوفه بيتعب، وكل ما والدتي تتصل تقول لي، اقول لها مع مين، اقول لها مع كذا، يقول لي هو لسه تعبان، اقول لها اه تعبان. سبحان الله دايما تقول لي طب انزلوا طلعوا صدقه، وانتوا طلعوا صدقه. داووا مرضاكم بالصدقه. وحاول تقرب، حاول تقرب من ربنا باي عمل صالح انت تقدر تقرب منه في رمضان. لا تحقرن من المعروف شيئا. بالظبط. سبحان الله. بسرعه كده حلو. ماشي. الحمد لله والشكر. وتاني او دي كام؟ 1 2 3 4 5 خمس حاجه. هي الرقم ماشي، ما علينا، اللي عليها الدور في الكلام هي الاذكار. حاول على قد ما تقدر تواظب على الاذكار. ما فضل الاذكار؟ احس ان ابسط حاجه خالص ان هي بتحميك الصبح وبالليل. يعني انت في اذكار الصباح واذكار المساء. انت فتن يعني طبعا مش محتاجه اقف اوصيك، يعني فتن قد الدنيا في كل حته. عايز تحصن نفسك اقرا اذكارك، ومش تقراها برضو. افهم الذكر ده ايه، افهم ربنا بيقول لك ايه، افهم عشان تبقى عارف ان انت مش بتقول كلام بس هو واجب عليك تقوله وخلاص. ومش سادس حاجه بقى ولا سابع حاجه، ما علينا من الارقام يعني، هي القيام. حاول على قد ما تقدر دايما تواظب على صلاه التراويح. شرف المسلم. ودايما حاول تواظب على صلاتين ثلاثه بعد ما تخلص التراويح مثلا قبل الفجر. ايه صلاتين ثلاثه دي؟ ركعتين ثلاثه. ركعتين. حاول. ومثلا دايما قبل الفجر ولا حاجه ركعتين ثلاثه، قبل ايه، قبل اصلا ما الفجر ما يقدم. يعني ايه، واربط الكلام ده كله بالقران. تمام. اللي هو مثلا انت عندك الورد بتاعك انت محتاج تخلصه، قوم صلي بيه القيام. قوم صلي بيه القيام. بعد ما تخلص وردك طبعا كمل الورد بتاعك علشان تقدر تقرا في التفسير وتقرا في الكلام ده كله. وهنصح نصيحه اخيره برضو، دي اخر حاجه يعني. حاول ان انت الصبح تاخد الورد بتاعك، يعني الجزء حاول تقراه وتتدبره وتفهم التفسير بتاعه، بحيث لما تصلي تراويح بالليل او قيام تكون فاهم انت بتقرا ايه، عشان يبقى في حتى استشعار شويه للايات، وتبقى عارف انك تتاثر بيها بقى في جو بالليل والخلوه بتاعتك انت وربنا، تبقى عارف انك تبقى تتاثر بيه بشكل افضل. يعني دي من النصائح اللي كنت عايز اقولها يعني. وسريعا كده طبعا من غير ذكر ترتيب عشان انا مش فاكره بصراحه، هي السنن. وما زال عبدي يتقرب الي بالنوافل حتى ارضى. حاول على قد ما تقدر ان انت تحافظ على السنن بعد كل صلاه او قبل كل صلاه. الفجر يا باشا صلي قبل الركعتين، ركعتين الفجر خير من الدنيا وما فيها. تمام. حاول قبل الظهر يا باشا صلي الاربع ركعات اللي قبل الظهر، خلص الظهر صلي ركعتين. العصر مالوش سنن. المغرب ركعتين بعد المغرب وركعتين بعد العشاء ان شاء الله. بالظبط. فحاول على قد ما تقدر تتقرب الى ربنا بالنوافل. حاول تغتنم قدر المستطاع يعني في شهر رمضان. حتى الحاجات اللي بتكسل تعملها في السنه خالص حاول تجتهد وتسعى انك تعملها في الشهر ده. وطول ما انت قاعد فاضي حاول تستغفر. دايما في ايدك سبحه مثلا او حتى في دماغك يا اخي، لو انت نسيت السبحه عشان ما تاخدهاش حجه يعني. دايما استغفر ربنا. كلمتان خفيفتين على اللسان ثقيلتين على الميزان، سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. دايما وانت قاعد حاول تردد الكلام ده. حاول دايما تستغفر، حاول دايما تستغل. انت قاعد مستني الدكتور مثلا في المحاضره، قاعد متمشي ما بين محاضره لمحاضره ثانيه، المكان لمكان ثاني، الوقت ده مثلا مش هتعرف تفتح تقرا فيه قران، شويه صغيرين مثلا استغفر فيه. حاول تستغل الوقت ده. واخر حاجه بقى هي التزكيه.
التزكيه وهي الدروس. انا دايما انا شخص دايما لما احس ان انا مثلا انا بعيد شويه، الدنيا شويه انا عكيت الدنيا شويه، انا محتاج دايما بحب افتح بودكاست مثلا لوعي مثلا او حاجه واقعد اتفرج عليه، بحس ان هو بيشحن قلبي تاني او يقويني على الطاعات بالذات. يعني يعني اوصيك في شهر رمضان بجلسات القران مثلا بتاعت الدكتور احمد عبد المنعم، يعني جلسات قرانيه حلوه جدا، تدبر القران، حاول برضه يكون في نطاق المعاشره القران، برضه تفرق جدا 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 معاك يعني. بالظبط. واللي هيقول لي انا ما عنديش وقت للكلام ده واللي مش عارف ايه والكلام ده قلنا بقى كله، الموضوع ده احنا خلاص. اتكلمنا في الموضوع ده بالظبط. ويا اخي نزل الحاجه صح. على التليفون بتاعك في اي وقت انت رايح، مواصلات رايح راجع، بالظبط، خلصت في اي المحاضره وقت، بدري في اي وقت. بس. وغير كده في الاخر بقى بعد كل ده شوف انت ممكن يعني توصل لليفل الوحش ازاي في العباده في رمضان، واعمل كده. تعال على نفسك وتعال على نومك وتعال على راحتك علشان بالذات في العشر تحاول، الاواخر. بالذات في العشر الاواخر طبعا. ولو عرفت من اول رمضان يبقى يا ريت حاول اللهم توصل لليفل الوحش في العباده في الشهر ده. وبعد ما تخلص الشهر ده شوف يعني ايه الحاجات بقى اللي انت ممكن تظبطها مع يومك العادي من غير ما تكون بتيجي فيها على نفسك قوي، من غير ما تكون اللي هو عادي انا عارف. تقدر تحولها عاده يعني. بالظبط ايه الحاجات اللي انت ممكن تحولها عاده تعرف تستمر عليها لاكبر فتره ممكنه باذن الله. سبحانك اللهم وبحمدك استغفرك ونتوب اليك. والعصر ان الانسان لفي خسر الا الذين امنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. يعني يا باشا والله اتبسطنا والله. الماجنتيك فاهم، عمال خلاص انجز انا عايز اروح.